نمر إلى المداخلة الثانية بعنوان الاستخدام الأمثل للخامات المعدنية وتطوير سلاسل القيمة المعدنية في المملكة. يقدمها المهندس مصلح العمراني، مدير تطوير الأنشطة التعدينية في وكالة الوزارة للتطوير التعديني بوزارة الصناعة والثروة المعدنية بالمملكة العربية السعودية. فليتفضل مشكور. السيدات والسادة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. So ladies and gentlemen, if you allow me, I'm going to speak in Arabic, so you may use the headphone to listen to translation. الموضوع كبير، الجماعة أعطوني فقط 15 دقيقة 13 فعلشان كذا راح نوصل الرسالة من هذه المحاضرة من أول شريحة. The message to take home أن يجب التركيز على الصناعات التحويلية القيمة المضافة، لأن المعادن إذا استخدمنا المعادن في المحجر فإن لما تبيع الخام من المحجر فإن القيمة الاقتصادية لهذا الخام ضعيفة جدا، لكن عندما تنتقل إلى مرحلة الصناعات الوسيطة والصناعات التحويلية فإن القيمة تتضاعف 20 ضعف. مثال على ذلك خام التيتانيوم. المعدن لخام التيتانيوم هو الإلمنايت. الإلمنايت عندما يباع في المحجر فإن قيمة الخام تقريبا $270، لكن عندما تذهب إلى الصناعات الوسيطة الصناعات التحويلية شبه نهائية أجزاء الطائرات فإن القيمة تتضاعف من $270 إلى أكثر من $20,000 للطن الواحد. وهذا يبين أهمية الصناعات والقيمة المضافة للمعادن. ولذلك بناء على هذا الأساس قامت المملكة العربية السعودية بوضع استراتيجية التعدين مبنية على أكبر قيمة مضافة من المعادن. ولذلك نحن نستهدف إن شاء الله بحلول 2030 أن يساهم التعدين ما يعادل 47 billion by B دولار إن شاء الله in the GDP. إن شاء الله نستهدف أيضا خفض الإيرادات من الصناعات التعدينية ب32 مليار ريال سعودي. بالمناسبة السعودية رابع أكبر مستورد للمنتجات التعدينية على مستوى العالم، فهذا شيء مهم. وأيضا إن شاء الله مع هذه الاستراتيجية سوف تخلق وظائف 219 ألف وظيفة إن شاء الله مستهدفة، منها 40 ألف وظيفة في المناطق النائية في المجتمعات المحلية حيث تتواجد هذه الخامات. المملكة تتمتع بثروات معدنية كبيرة، وهذه الشريحة توضح القيمة المعدنية التقديرية للخامات الأساسية، أن هناك فرصة للتوسع في عملية الكشف عن الخامات وبالتالي رفع موثوقية هذه الخامات المعدنية. وتم تقدير المخزونات المعدنية في المملكة ب5 تريليون ريال سعودي أو معادل 1.3 تريليون يوس دولار. طبعا هذه القيمة التقديرية للمعادن في الأرض قبل الاستخراج، وهذا كان بالأسعار القديمة. الآن لو تم تقديرها حسب الأسعار الحديثة ربما يتضاعف هذا الرقم. كان النحاس تقريبا 5,000 دولار للطن، الآن تقريبا تجاوز 10,000. وبالتالي أيضا لو تم حساب القيم المضافة سوف تتضاعف هذه التريليونات عشرات الأضعاف من الصناعات والمنتجات التحويلية. المملكة تتمتع بميز تنافسية، بيئة جاذبة للاستثمار. وأهم ميزة تميز المملكة لهذه إقامة هذه الصناعات هو وجود الثروات المعدنية. يوجد في المملكة تقريباً أكثر من 5,300 مكمن تعديني، فرص استثمارية في التعدين. الميزة الثانية في المملكة والمهمة جداً هو الطلب المحلي. كما ذكرت سابقاً المملكة تعتبر رابع دولة مستوردة للصناعات التعدينية على مستوى العالم. الطلب المحلي كبير، وبالتالي عندما تقوم بالصناعات التعدينية في المملكة فإنك تضمن وجود طلب محلي في المملكة. ولذلك بناء على مخزونات المعدنية في المملكة توجد هنالك فرص للتوسع في إنتاج الذهب 10 أضعاف، في إنتاج
البيسك ميتالز اللي هي الكبر والزنك من 20 إلى 30 ضعف. توجد مواقع واعدة، توجد فرص للتوسع في سلاسل قيمة جديدة مثل العناصر الأرضية النادرة Rare Earth Elements لتدخل في الصناعات كما ذكر أحد الزملاء قبل قليل في صناعة الإلكترونيات، في صناعة الطاقة النظيفة. المملكة يوجد فيها قصص نجاح كبيرة في مجال التعدين. على سبيل المثال في الألمنيوم يوجد لدينا صناعة متكاملة من المحجر إلى المنتج النهائي من التعدين. يوجد البوكسايت ثم التصفية والصهر إلى المنتج الشبه نهائي وهي الصفائح الألمنيوم التي تصنع منها هياكل السيارات وأجزاء السيارات. وبالمناسبة على فكرة الرينج روفر، الهيكل رينج روفر مصنوع من بوكسايت المملكة العربية السعودية كما ذكر معالي نائب الوزير لشؤون التعدين في لقاء قبل فترة بسيطة. وأيضا النحاس، يوجد لدينا مناجم النحاس لكن المرحلة الوسيطة اللي هي سملتنج لا تزال غير موجودة، وبالتالي تعتبر فرصة للمستثمرين للاستثمار في هذا المجال. وتوجد الصناعات النهائية الكابلات النحاسية ولكن ما يزال الطلب كبير. وأيضا التيتانيوم يوجد لدينا احتياطات. يوجد لدينا المرحلة الوسيطة اللي هي السفنج والسلاجا تيتانيوم. ولا تزال فرصة في مرحلة التعدين والمراحل النهائية. وكذلك في صناعة الذهب المملكة تنتج 400 ألف أونصة أوقية من الذهب. المرحلة الوسيطة الريفايننج المصفاة لا تزال غير موجودة، فبالتالي تعتبر من الفرص الاستثمارية في المملكة. ونفس الشيء بالنسبة للمعادن اللافلزية، توجد فرصة في موضوع الزجاج. المملكة تنتج إنتاج زجاج لكن الصناعات الطبية الألياف الزجاجية لا تزال فرصة كبيرة في عملية إنتاج هذه الصناعات في المملكة. وأيضا حتى الصناعة الوسيطة اللي هي السودا آش أيضا لا تزال فيها فرصة كبيرة. المملكة تسعى أن تكون ثالث أكبر دولة في عملية إنتاج الأسمدة الفوسفاتية. وأيضا هنالك فرصة في موضوع المركبات الغير عضوية مثل الملح وكربونات الكالسيوم النقية التي تدخل في صناعة البتروكيميكالز والكيميائيات، حيث أن المملكة تسعى بأن تكون دولة رائدة في هذا المجال. وبالتالي عند إنتاج الملح وكربونات الكالسيوم النقية فإن هنالك فرصة إلى استخدام هذه المواد. المملكة تدعم قطاع التعدين، أطلقت العديد من المشاريع والمبادرات لدعم قطاع التعدين. مثال على ذلك مبادرة المسح الجيولوجي في هيئة المساحة الجيولوجية العام، وهذا يعتبر من أكبر البرامج على مستوى العالم. البادجت for this project is about 2 billion NB سعودي ريال، تقريبا 2 مليار ريال سعودي مرصودة لهذا المشروع توفر المعلومات الجيولوجية المفصلة الدقيقة، وهي تستهدف منطقة الدرع العربي، هذا الكنز الثمين للمملكة العربية السعودية الذي يمتد من أقصى جنوب المملكة إلى شمال المملكة، ثلث مساحة المملكة. وأيضا يتم عرض هذه البيانات والمعلومات التاريخية الجيولوجية والتقارير الفنية، أعمال تغطي ما يقارب 80 سنة من العمل الجيولوجي في بوابة المعلومات الجيولوجية NGD National Geological Database. ومن المشاريع في المملكة العربية السعودية مشروع الاستكشاف المشرع. هذا المشروع يتم اختيار المواقع الواعدة في المملكة، وبالتالي يتم دراستها وإعادة تأكيد الاحتياطيات التعدينية لهدف جذب أفضل الشركات التعدينية من ناحية الأداء والأثر الاقتصادي. ومثال على ذلك موقع الخنيقية، فيه مميزات كبيرة، قريب من الرياض، يبعد 180 كيلو، يوجد فيه احتياطي تقديري من المعادن تقريبا 24 مليون طن بنسبة 4.3، والنحاس تقريبا 0.56 نسبة النحاس في هذا الموقع. وتم طرح هذا الموقع بالمناسبة للمنافسة وما زال مطروح في المنافسة، يمكن زيارة موقع الوزارة والاطلاع على هذا الموضوع. المملكة تدعم التعدين بشكل كبير، تمويل مشترك يصل إلى 75% من النفقات الرأسمالية للمشروع التعديني.
ويشمل ذلك رخص الكشف. يعني في ناس كثير يمكن ما عندهم هذه المعلومة، حتى رخص الكشف إذا كان فيها معلومات جيدة متقدمة يتم دعم هذه من خلال الصندوق الصناعي في المملكة العربية السعودية. نظام التعدين أيضاً يساعد على الاستثمار، بحيث عند الانتقال إلى مراحل التصنيع بعد التحجير هنالك تخفيض للمقابل المالي ب30% في كل مرحلة تصنيع، وبالتالي هذا دعم وتشجيع للصناعة التعدينية في المملكة. المملكة أيضاً توجد فيها البنى التحتية من أفضل الطرق البرية على مستوى العالم، فيها السكك الحديدية 1500 كيلو متر تنقل الفوسفات من شمال المملكة إلى سواحل الخليج العربي، وأيضاً تنقل البوكسايت من وسط المملكة في البعيثة إلى أيضاً مصانع الألمنيوم في مدينة رأس الخير لمسافات بعيدة. توجد فيها المطارات، الموانئ الكبيرة التي تدعم جميع الصناعات، لا سيما صناعة التعدين. وأيضاً يوجد المدن الصناعية، 40 مدينة صناعية، منها مدن قائمة حالياً ومنها مدن تحت التطوير، وهذه كلها تخدم صناعة التعدين بأسعار تنافسية للإيجارات. وهذه الشركات طبعاً كلها استفادت من الإمكانيات المتاحة في المملكة، سابك، معادن بارك وغيرها من الشركات. وأود أن أختم بهذه الشريحة: حتى مخلفات التعدين لها فائدة. أنا كنت مرة عند إحدى الشركات الغير تعدينية تصنع المياه، شركة مياه، فكانوا يستخدمون الحجر الجيري في عملية تنقية المياه، فمخلفات الحجر الجيري كان جبس، فكان هذا موضوع يكلفهم كثير على أساس التخلص من هذا الويست. فتحدثنا مع إحدى شركات الإسمنت، طبعاً الإسمنت كانوا يحضرون الجبس من مسافات بعيدة، وأخذوا هذا الجبس المخلفات، واستفادت الشركتين: واحد يعني وفر موضوع التخلص من المخلفات، وبالثاني يعتبر هذا مدخل مهم في صناعة الإسمنت، وبالتالي وفقنا شركتين بالحلال يعني. المثال الثاني هو الريد ماد، البوكسايت من مخلفات صناعة الألمنيوم. بعد الصهر وبعد المعالجة يوجد لدينا مخلفات الطين الأحمر أو الريد ماد، يعتبر مخلفات لصناعة الألمنيوم، ولكن يعتبر مدخل أساسي لصناعة الطوب الأحمر وصناعة الإسمنت. الرسالة من هذه المحاضرة أن المعادن تعتبر مصادر غير متجددة، فلنعمل سوياً على الاستخدام الأمثل للثروات المعدنية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكراً على المداخلة القيمة.